قول يا بطل قول. الله اكبر الله اكبر. الله اكبر. كسرت الحجر. الله. الو. الله اكبر. تعال. الله عليك. كل هالشركة على التكان كلها نايم. ويدفع 10,000 دينار معاه 10,000 دينار. طب هو مين اللي موفر 10,000 دينار؟ لا يعني بيحط الفوازير ازاي كده؟ فرغاني بلاك بان. محمد المدارس هاكل اللي شغال على النيل ده يروح يدي الفلوس للناس في البيوت والعيال تمتحن على اللابتوب. محمد لا مو ويانا انت ضدنا. لا مو ضدنا بالعكس. هذا الوقت يغلق، هذا الحين يغلق وصلتوا تحت ترخيص وكل الموجودين هي الابعاد. انت قاعد انت حاط سم حاط تيزاب حاط شيء كل هالشركة على التكان كلها نايم.